اهلا فيكم بحلقه جديده من اريبيا انبوكسينج. اول شغله هلا هاي الجمعه جمعه اعياد، خليني اتمنى لكم كلكم سنه خير، ان شاء الله السنه الجاي 2021 تكون شوي احسن من 2020. يعني صعب تكون اسوأ. قررنا مع هالسنه الجديده نعطيكم جيف اويز بكل حلقه، نعطيكم جيف اويز يكونوا الايتمز اللي عم نعمل لها انبوكسينج اللي عم نعرضها عليكم. اما كمان حنهديكم بطاقات شرائيه من امازون، من الاب ستور، من جوجل اب، حسب شو عم نعمل ابيزود. اما كمان مفاجآت فظيعه. مشان هيك عملنا لكم اللاكي لايك كونتست. ابتداء من هلا حيصير معنا ربحان كل حلقه من اريبيا انبوكسينج مع اللاكي لايك جيف اواي كونتست. خلينا نروح على السريع نشوف شو الشروط تا واحد يلعب ويربح مع اريبيا انبوكسينج. وينين اللاكي لايك جيف اواي كونتست؟ اول شيء من هلا ورايح بكل فيديو حيبين معنا اللاكي لايك بوكس. اللاكي لايك بوكس هيدا هو اللاكي لايك بوكس. بيطلع كذا مره بالفيديو بطريقه عشوائيه، وفي يطلع وين ما كان بالفيديو، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون، في يطلع هون. ووقتها بيبين اللوكي لايك بوكس حيطلع منه رقم. هول الارقام اللي بيبينوا بتسجلون باخر الحلقه، بتجمعون وبيطلع معكم رقم نهائي. تاني شي وقتها بيصير معنا الجواب، بنروح على صفحة الانستغرام تبع اريبيا انبوكسينج، بنلاقي البوست اللي خصه بالفيديو اللي شفناه، وبنحط الجواب بالكومنتس تبع هالفيديو. بنعمل لايك لانه لاكي لايك للبوست، وبنتاكد نكون عاملين فولو للاكاونت، وبنعمل منشن لثلاثه من اصحابنا بالكومنت مع الجواب. ثالث شيء على يوتيوب كمان بنعمل لايك للفيديو لانه لاكي لايك بوكس، ونعمل سبسكرايب للشانل اذا بعد مش عاملين سبسكرايب. وهي شفتوا ما في اهين من هيك. بعد ما نكون لعبنا بننطر الاسبوع القادم وقتها بتنزل الفيديو جديده تبع اريبيا انبوكسينج، وحننزل بانر مع اسم الربحان بيشوف حاله ربحان. هالبانر حتنزل مش باول الفيديو، بنص الفيديو بطريقه عشوائيه. كل مره الربحان بيتصل معنا دغري على الدي ام على الانستغرام، وبنبعث له دغري الجائزه تبعه. مع اريبيا انبوكسينج صاحب كل لاكي لايك حياخد جوائز اخوات. لكن ما تنسوا تضلكم معنا كل حلقه وتفتشوا على اللاكي لايك بوكسز اللي حيبينوا بالحلقه. هالحلقه حتكون من سلسله الحلقات الثري اندر، اللي هن وين بنعرفكم على ثلاث منتجات رائعه اخوات، اللي هن بتكون ضمن ميزانيه محدده. لانه هلا نحن بالاعياد واحد بيحب يعمل هدايا، وهالايام الميزانيه يعني لاكثريه منا بتكون شوي على الارض. بقى اليوم عنا حلقه 3 اندر 15، يعني حعرفكم على ثلاث قصص اخوات ولا وحده منهم حقها فوق ال $15. شباب بليز الشباب شوي قويين الضغط هالكم يوم. هيدي الحلقة حتقدروا تربحوا معنا هالثلاثة ايتمز اللي حنعرفكم عليهم بالحلقة. وفوق عن الزوم لانه جمعة عيال حنربحكم كمان بطاقة شرائية من امازون بقيمة $50. بقى خليكم معنا. اول ايتم معنا اليوم هو اسمه الليزي فون هولدر. دائما عندنا مشاكل اذا عم نحضر شي شغله على التليفون، اما ايام اذا عم نعمل هالايام صار كثير عم نشتغل على الزوم وعلى الفيديو كونفرنسينج. بقى كيف بدنا نهدي التليفون؟ يعني نحطه على الطاوله ما بتركب، بصير نحن بدنا نوطي، بدنا نلاقي شي طريقه نعليه. اما كمان اذا بنكون قاعدين بالمطبخ عم نلحق كيف نعمل طبخه، يعني في كذا شغله وين فينا نعوز هذا الايتم. خلينا نفتحه على السريع ونشوف شو بيجي جوات العلبه. هيدي مش كتير صعبه هاي العلبه، و instruction manual على السريع. وخلينا نفتح هول. بقى ليزي فون هولدر يعني مثل ما فهمتوا انه equipment تنهدي التليفون بالطريقه اللي بدنا اياها. هلا الحلو مع هيدا انه عندنا extensible arm وقاسي شوي، بس بعتقد منيح لانه تنقدر نهدي التليفون. بقى عنده extensible arm وعنده suction cup تا وين ما نحطه يهدي ويلقط مزبوط. خلينا نجربها. بنشيل هيدي، وخلينا اول شيء نشوف. نحط هيدي على جنب، بعتقد حطيناها، وبنكبس هيدي
لا عن جد، عن جد كتير كتير بتهدي كتير. واذا بدنا وبنرجع بنرفع هيدي هون صغيرة بعتقد تنرفعها، يعني عن جد بتهدي بشكل كتير قوي. هلا بنشوفها بنجربها على الحيط. هيدي هون تنحط التليفون بقى، بنشوف انه فينا نحطها هون. نفكها شوي تنرخيها. اوبس بنحط هيدي هون وبنرجع بنشدها. اوكي، ومثل ما شايفين هيدا كبير وبيكبر، يعني بيساع اكثر اكثرية قياسات التليفونات. بقى خلينا نجرب. بنحط هيدا التليفون بنحطه هون. يعني الحلو انه ماكن بقى هيدا بيعمل اكستنشن طويلة، بعتقد تقريبا نقول شي 40 50 سنتي. وكيف ما نهديه نرجع بنحطها هيدي هون بيهدي معنا، يعني عن جد فظيع. فينا نهزه هيك، فينا نهزه على الشمال. بقى مثل ما شايفين كتير ماكن. بدي احضر مصطفى هون نبرمه، واللي معي مقبيلي في يحضر. هلا خلينا نجرب نشوف اذا ماكن فيهدي على الحيط. ما بعرف شو العازة بس والله مهدى على الحيط بلا اي مشكلة. بقى ما بعرف اذا بشي شايفها، بس عن جد يعني هذا اختراع كتير حلو. لون اسود ماكن. نرجع نفكه بقى. الفون هولدر كتير ماكن وعنده كتير استعمالات. التقييم على السريع للفون هولدر للديسك بالتصميم حاعطيه 9/10، لانه عن جد تصميمه حلو كتير كتير هين ماكن بسهولة الاستعمال. حاعطيه كمان 9/10 لما في اهين من هيك. وبالسعر حاعطيه كمان 9/10 لانه حقه $14. مثل العاده بتلاقوا اللينك وين فيكم تطلبوه بالديسكربشن. وخليني اقطع على قبل ما اقطع على تاني ايتم، كمان ما تنسوا انه هيدا حتربحوا معنا اليوم. خليني اقطع على تاني ايتم تبع اليوم. تاني ايتم معنا اليوم اللي كمان حتقدروا تربحوا، لانه اليوم بذكركم عم تربحوا كل الايتمز اللي عم بعرفكم عليهم هن الليد فلاش لايت جلوفز. ليد فلاش لايت جلوف بتعرفوا ايام بدنا نشتغل اما على مطرح ضيق اسود، اما جوات السياره، اما ورا الكنبيه، اما شو ما كان، ولحالنا ما عندنا حدا يهدي لنا الضوء، بنلاقي حالنا حاطين اللمبه بتمنا وعم نجرب عم نجرب نضوي. مع هولي لقيتهم يعني خلصوني بكذا شغله، وهلا ما بقى استغني عنهم. خليني افرجيكم عنهم على السريع. لكن ليد فلاش لايت جلوفز خلينا نفتحها ونشوف اول شيء شو بيجي بالعلبه. الحلو انه بيعطونا معهم البطاريات، وعندنا 2 جلوفز، ايد يمين ايد شمال. بقى مثل ما فهمتوا هولي جلوفز بنحطهم بيركبوا على اصبعين، ومن كل واحد منهم بيطلع ضوء ليد، يعني ضوين على كل ايد. بنصير شو ما عم نعمل خويت عن جد خويت شو ما عم نعمل عم بيضوي. يعني هيدي بتنفع ل 100,000 شغله. خليني اجربهم دغري. حط البطاريات. الشغله اللي في لكم عنهم انه بيشتغلوا مع بطاريتين بس، بيشتغلوا 168 ساعة يعني. والحلو انه انا اللي عجبني فيهم انه بياخدوا هول البطاريات العادي، يعني في منهم بياخدوا بطاريات اصغر، بيكون واحد صعب يلاقيهم. هول بياخدوا بطاريات عادي كتير بنلاقيهم وين ما كان. خلينا لكن نحط البطاريات على السريع. بقى اذا فهمان مزبوط بدنا نحط هيك، وبعدين هيدا بيلف حوالي الايد وبيربط، وذات الشيء لتاني ايد. بس ما بعتقد في ايد يمين ايد شمال، بعتقد كل واحد يعني بيركبوا. الفابريك ما بيزعج يعني عن جد very comfortable.
يعني عن جد معي ايدتين، خلينا نلبسهم. وعن جد يعني ما بعرف مبين انه عن جد اخوات. يعني انا شو ما عم بعمل هون صرت عم بقشع. يعني هول بيستعملوا بكذا ناحية. الحلو فيهم انه one size fits all، يعني ما ضروري كمان دغري بنطلبها بنعرف انه بيفوت بكل الايدين، ايد صغار ايد كبار. هذا الفابريك كمان بيعمل ستريتشنج، يعني كان لازم واحد يفكر فيها يعني. بس انه عن جد فظيع، كأنه معي ايدي اثنين في اقشع شو ما عمر جوات السيارة. اذا انا انجينير عم بعمل بالكهرباء، يعني 100,000 استعمال. خلص اخوات حخليهم اون وحاعطيكم التكييم تبعي لهم. بالتصميم والله حاعطيهم 7/10، لانه كنت اعطيتهم 6.5 بس انه 7، لانه اوكي منيح كتير منيح. محل البطاريات بعد كبير يعني. بسهولة الاستعمال شو بسهولة الاستعمال حاعطيهم 10/10، لانه حتى البطارية اون واوف، يعني ما في اهين من هيك. عن جد بدها 10/10. وبالسعر اللي هو هون حاعطيهم 9/10، لانه هولي حقهم $12. يعني ب $12 واحد بيجيب الاثنين، بيجي فيهم بطاريات بيضاينوا 168 ساعة. هدية حلوة كتير، هدية كتير اوريجينال، مين ما كان بينبسط فيها. وعن جد بينعزوا بكتير قصص. بقى ما تنسوا انه هولي كمان حتربحون معنا، حنبعتكم علبة من الليد فلاش لايت جلوفز. وخلينا نقطع على اخر ايتم تبعنا اليوم. اخر ايتم معنا اليوم اليو اس بي كلوك فان. هيدي كمان ايتم واحد فيه يقول مثل جادجت مثل نوفلتي، بس انا بستعملها كتير كل يوم. شو هي اليو اس بي كلوك فان؟ يعني اسمها بيقول يو اس بي كلوك فان. خلينا نفتحها وفرجيكم عنها بسرعة كتير. يعني تنحط باي بورت يو اس بي. وهيدي مثل ما شايفين هلا ما مبين شي عليها، بس هيدي ساعه. هلا بتقولوا لي كيف الساعه؟ لانه هون بنشوف على اليو اس بي على البليد في مثل الكتريكال كومبوننت. هلا بنفرجيكم كيف تمشي. بس الحلو فيها انه بس بتعوز يو اس بي باور. خليني اعمل لكم على السريع كيف تمشي اليو اس بي كلوك فان. خلينا بالاول نقول واحد قاعدين. هيدا اللابتوب قاعد انا عم بشتغل وشوبت. بقى حاخد هيدي حتى هلا نشوف انه عندها كمان ارم، فينا نهزها مثل ما بدنا. اي وهلا ححطها على الكمبيوتر ودغري حتدور. هلا حتدور وهون حتشوفوا انه صار في مش بس بتعطي هوا، بس كمان بتعطينا قديش الساعة. يعني ما بعرف اذا مبينة هون، حفرجيها شوي لبشير. هون عنا الساعة، شايفين هون الثواني عم بتهز. يعني عن جد اخوات. وفينا نبرمها مثل ما بدنا، بتهوي بنكون قاعدين، صوتها مش مزعج ابدا. تنظبط الساعة بس بدها كبسة هون بنضلها كابسينها، وبصير يقدر يغير ويظبط قد ايه الساعة. شفتوا ما في اهين من هيك. بنرجع بنكبسها بترجع بتكمل المشوي يعني بتمشي. الحلو فيها كمان نرجع نحطها هيك انه حتى مش عايزين كمبيوتر، لانه وين ما كنا يعني اذا ما عندنا الكمبيوتر بس عندنا باور بانك. الباور بانك اللي بنستعمله تنشرج اي تليفون من شكة جواتها. ها وبيكفي هذا الباور بانك تيمشيها. يعني وين ما كنا قاعدين، اول شيء مين ما كان حيجي لنا شوي كيف مضوية كيف عم تعطي الوقت. خلينا نجلسها شوي تيكون ال 12 لفوق. وبتهوي يعني عن جد بتهوي بتريح، وما في اهضم من هيك. هيدي كمان حتربحوها معنا اليوم مع اللوكي لايك كونتيست. اللوكي لايك جيف اواي كونتيست اللي حيربحوا حتكون هيدي له كمان. خليني اعطيكم تقييمها على السريع. بالتصميم حاعطيها 8/10، لانه بلاقيها فكره حلوه كتير. بسهوله الاستعمال حاعطيها كمان، لا حاعطيها 9/10، لانه ما في اهين من هيك زر واحد. واخيرا بالسعر حاعطيها 8/10، لانه حقها بس $14. يعني اوكي $14 بس لجادجت هيك بيخلي وين ما رحنا كل الناس حيسألوا شو هيدي. وكمان بالصيفية اذا شوبنا لابتوب باور بانك، عن جد فظيعة، عن جد اختراع
اخوات. بقى هول كانوا 3 ايتمز تبعنا اليوم بهالحلقه ب 3 اندر 15. ما تنسوا هول 3 حتربحون معنا مع اللوكي لايك جيف اواي كونتيست، ومعهم فوقهم جيفت كاردز من امازون تقدروا تشتروا الجادجت التك اللي انتم حابينها. ما تنسوا تحضروا كمان الحلقه الجاي تشوفوا اذا انتم بتكونوا ربحانين كل هالجوائز. ميرسي كتير لانه حضرتونا. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب، بيطلع هون شي مطرح مثل العاده، وبشوفكم بحلقه الجاي من ارابي انبوكسينج مع لوكي لايك جيف اواي جديد.